راكم كامل تكونوا في صحه جيده. اليوم ولينا مع فيديو جديد تقدروا تسموه التحدي. اليوم خويا جا وقال لي يدير لي هاد لاوسيت يا شوفي وين تباتي. نشوفوا المقادير. هاد لاوسيت هي تشبه شويه البوراك التركي. رايحين نديروه في الكوشه. باش نديروه عندي انا كيلو ونص ولا كاس ونص تاع حليب، عندي الفرينه، عندي زوج بيضات درت الصفار باش نديرو في العجينه، وعفوا باش ندهنو من الفوق، ودرت البيض هنايا باش نديرو في العجينه باش ما نخسرش. هنا عندي الملح مغرف تاع سكر، وعندي مغرف تاع خميره، وعندي مغرف ونص تاع الزبده. والحشو كما نقول لكم دائما اختياري. انا هنا رايح ندير 3 بوايط تاع الطون، وهنا عندي فلفله خضراء وفلفله حمراء انتي حسب الاختيار، وهنا عندي طماطيش، وهنا عندي البصل، وهنا عندي الكورجيت وزرديه والفرomاج. بقاو معايا باش تشوفوا كيفيه التحضير. نبداو على بركه الله. عندي حليب دافي قلنا كاس ونص، نزيد لها مغرف تاع الخميره تاعي، ونزيد السكر بصح ما نزيدش الملح دوكا. كما نقول لكم توجور ما تزيدوش الملح مع الخميره خاطر ما يخليهاش تتفاعل. نخلطهم شويه حتى تذوب هذيك الخميره. وهنا البنات نزيد البياض تاعي ونخلط. من بعد نزيد شويه تاع الفرينه، نخلط. نزيد قيس نص كاس عفوا، من بعد نجيب نغطيها نخليها ربع ساعه، من بعد نولي ليها ان شاء الله. بعد ما حطيت هذاك الخليط يتضاعف لي، انا جبت البصل تاعي والخضره تاعي قطعتهم، وهنا زدت هذاك الثوم مع الطوماطيش ربيتهم، زدت لها شويه تاع فلفل عكري ومغرف صغيره تاع طوماطيش تاع الباطا. هنا عندي الفلفل الاحمر والفلفل الاخضر والفلفل العادي، يعني انتي اختياري على حسب واش عندك. انا فقط باش ندير الالوان. وهنا ندير البصل وندير الكورجيت وندير زروديه. ننصحكم بهذا الحشو تاع الخضر خاطر يجي خير ملحم. وهنا عندي طون، يعني درت زوج تاع طوماط، ودرت وحده تاع الزيت. دوك نجيب الخليط تاعي ونولي لكم. فوالا ضاعف لي الحجم. دوك نجيب نخلط شويه كما راكم تشوفوا، ولات ثقيله، ولات لي كي شغل الموس هكا. درك نجيب الملح تاعي، ندير قيس مغرف صغير تاع الملح، نخلط. كما قلت لكم ما ديروش الملح هكذاك مع الخميره خاطر ما يخليهاش تتفاعل. من بعد نجيب الفرينه تاعي ونخلط. بعد ما لميتها تكون عجينه نورمال، ماشي يابسه ماشي طلقها روحها.
نعجنها باش تلملي برك ماشي بزاف. برك نجيب الزبده تاعي، عفوا ندير مغرف ونص، مغرف ونص تاع الزبده، وندخلها كامل في هذيك العجينه تاعي. ونبلكها حتى نشوف العجينه تاعي دخلت لها كامل هذيك الزبده، ندخلها ونولي لكم. هاي البنات هنا نحيت هذيك العجينه خاطر ما قدرتش ندخل لها هذيك الزبده هنا، صافي درتها فوق، عفوا فوق البوطاجي تاعي باش دخلت لها هذيك الزبده كامل كما راكم تشوفوا. ندهنها بالزيت من التحت ونزيد لها من الفوق هكذا، ونغطيها تاني حتى يتضاعف لي الحجم تاعي ونوليو للحشو، يعني نسيو ماكسيموم كيفاش نقسموا الوقت تاعنا. وهنا عميراتي ندير شويه نتاع الزيت، شويه برك قس مغرف، نجيب الخضره تاعي. وهنا كما راكم تشوفوا عميراتي درت البصل، انا درت الفلفل الاخضر الاصفر عفوا، وهنا درت الاخضر وهنا الاحمر، هنا درت شويه كمون، شويه راس الحانوت، ودرت شويه نتاع كزبر مرحي، وندير لها شويه برك نتاع الثوم، ونخليهم يتقلاو ونولي لكم ان شاء الله. وهنا نزيد شويه نتاع زعتر لاصوص طوماط تاعي، عفوا طماطم، وهنا نزيد لها شويه سكر خاطر قاصحه شويه. ما طاب لي هذاك الحشو طفي عليه، نجيب الفرماج تاعي، هنا طفيت عليه الغاز برك مازال المقله برك مازالها سخونه. وهنا نزيد له هذاك الحشيش، نسيت ما قلت لكمش، ونجيب الطون تاعي نحلو هكذا البنات. يعني بيت ما تخمر لكم هذيك العجينه نتوما تكونوا درتوا الحشو تاعكم وطاب لكم بنات. شوفوا يعني هذاك الفرماج تقولوا ذاب. بنات درنا هكذا باش ما ياكلوناش بزاف الفرماج، يعني باش نقتصدوا شويه. انا درت برك نص باكي، برك نروح نجيب هذوك العلب تاع الطون ونولي لكم ان شاء الله. وهنا البنات كيما راكم تشوفوا لاصوص تاعي لازم نحيها كامل هذاك الماء وطون تاع الزيت. انتي ديري لا درتي اللي عندك، يعني لا درتي تاع الزيت لازم تنحي له كامل هذاك الزيت باش ما يخرجلكش. دوك نخلطو كيما راكم تشوفوا هذاك الفرماج دابلي كامل هكا، نخليه بجيه. نجيب لاباط تاعي كيما راكم تشوفوا البنات ضاعف لي الحجم تاعها ما شاء الله. نهبط لها برك هذاك الخمير كامل، ونزيد نغطيها بيد ما نجيب البلا تاعي وندير لها الزيت ونولي. وهنا البنات جبت سنيوه تاعي درت لها شويه نتاع الزيت ودرت لها البابي نخليها بجيه. وهنا البنات درت هذوك جوج صفار تاع البيض ودرت لها شويه نتاع القهوه، الا حبيتي ديري لها الحليب، ودرت لها شويه نتاع الملح ونخلطهم مليح حتى يتجانسوا لي في زوج.
بعد ما تعرفي الحجم تاعها ندير في يدي شويه نتاع الزيت، من بعد نحيها ونسي نديرها خرايسات. وهنا البنات نجيب نديرها هكا، نحي شويه نديرهم كبار، ما نديرهم صغار شويه خاطر راح يزيدوا يخمروا، وراح نديرهم على شكل بوراك نلويهم صافي. نسيو الماكسيموم كيفاش ما تجيناش خشينه، تجينا رقيقه. نزيد لكم وحده هكا، نسي نسقمهم نكملهم ونولي لكم ان شاء الله. البنات بعد ما كملتهم، ما على باليش علاه اللي راهم هنا يبانوا كبار بصح هما بصراحه صغار ماشي كبار. دوكا نجيب الطرشون تاعي نغطي، نحي برك الاولى اللي خدمتها كامل ونغطي هادو باش نبدا ندير بهادي خاطر هادي اللي ريحت. درك نروح نجيب الحلال ونولي لكم. ها هي البنات، انت الا كنتي خايفه تلصق لك ديري لها شويه تاع الفرينه، عفوا حي برك هادو كما قلت لكم، الا كنتي خايفه تلصق لك ديري لها شويه تاع الفرينه. نسيي كيفاش نديرها مربع. ها هي البنات كيفاش درتها، ما درتها لا رقيقه ولا خشينه، بصح لازم هادو في الطرف كامل لازم نديروهم رقاق باش كان ليها ما يجوناش اخشان. نجيب هنا لافارس تاعي نحطها هنا هكا، هايليك كيفاش حطيتها. نخلي شويه منا باش ما تخرجليش لافارس. من بعد نجيب هاد الجهه ونجيب هادي ونجيب هادي التحتانيه نغلقها هكذا. من بعد نجيب هكا وحده وندير الزوجه. من بعد نحي الزايد باش ما تجيليش كبيره. من بعد نغلقها منها وتكون جاهزه. نزيدو واحده اخرى وهذه نحطها داخل الساشي، عفوا داخل الطرشون تاعي. هذه دوك نجيب السنيوه تاعي هكا نحطها هنا. نزيد معاكم واحده اخرى كما قلت لكم. نجيبوا لاباط تاعنا نسيو نحلوها على شكل مستطيل ونسيو نحلو الاطراف.
هكا البنات كيما راكم تشوفوا بعد ما حليتها نجيب الحشو تاعي هكا، نجيب هذه نغلقها، نجيب من هذه الجهه تاعي ونجيب هذه نغلقها ونزيد نغلق وحده ونغلق دوزيام ونقطع. ونزيد نحطها، لازم نديرها هكا شويه ونزيد نحطها في السنيوه تاعي. هنا تقطعت لي شويه، نجيب لاصاص تاعي، هنا خرجت لي شويه برك علاش هذه اللي خسرت لي شويه صافي درت لها شويه برك منه. نتوما كيما تشوفوا هنا الا حبيتو تفرسيوهم مليح يجيوكم كبار، الا حبيتو ديروهم رقاق ديروا الحشو تاعكم هكا. البنات كيما راكم تشوفوا هنا نكملهم بنفس الطريقه كامل، من بعد ندهنهم بالبيض ونحطهم في الكوشه تاعي اللي نكون سخنتها من قبل. ولا حبيتي ديري من الفوق فرماج ولا ديري تزينها بالزيتون ولا كيما حبيتي نتيا. نتلاقاو في صحن تقديم ان شاء الله.